Hello, hello guys, j'espère que vous allez bien, que tout se porte bien pour vous, que votre famille va bien. Bref, alors, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors, la vidéo, غادي نمشي ندير الفاكسان ديال الكوفيد. I'm so stressed, là, je suis très stressée, franchement. Et après, نديكم معنا, comme ça, تكون عندكم une petite idée de comment se passe la vaccination ici au Canada. Bref, je suis en train de remplir les formulaires. حيت ضروري خصني نعمل هاد الفورمولير قبل ما نمشي. و فوالا بقى لي تقريبا واحد 12 على الفاكسان. Ouais, c'est ça. Bref, on se retrouve demain باش نمشيو نديرو الفاكسان. صباح الخير guys, bonjour. alors انا فقت لبست حوايجي et دابا غادي باش ندير الفاكسان. Oh my god. عرفت en fait خايفة لا يكون عنده شي genre des conséquences خايبين. لي شنقدر ندير خايف لا يكون عنده جو خايفة après تجي la fatigue, la fièvre, etc. J'aime pas ça. ولكن نجي ندير. Bref, on va voir comment ça va se passer. J'espère que ما نحسش بالفاكسان بزاف. المهم on se retrouve là-bas. Voilà, donc في هذاك السونتر ديال الفاكسان وجوست كنضرب الدورة. So stressed. لا تخوي مرة زدت نخلع لي شي فاكسان. Bref, voilà, je suis arrivée. Voilà. Ouais. Re-sanitize. So I got your form. Okay. Done. Passport. Yes. I'll clean up. Hey, you're gonna feel my cold hand. You feel that? That's it. That's it. Oh. You're all done, and she's gonna come give you a stick. I feel like that one's gonna sneak out after. All right, I'm gonna look that up. So guys, finally درت الفاكسان. En vrai, ما قدرتش نصور parce que c'est interdit de prendre des photos et des vidéos. Mais bon, ما عرفتش داكشي واش تشد مزيان ولا لا. je vais essayer نحط لكم des vidéos. المهم درتو ها هو. اي فرانشمون ما كتحسوا بوالو بعدا باش كيديروا لكم لا بيكور فوق الحنكه ما كتحسوا بوالو. فرانشمون ما حسيت حتى شي حاجه. هادشي واحد النقيطه باق سي تو. Et ça prend même pas 30 secondes, franchement, c'est très rapide. Ça prend même pas 30 secondes, c'est très rapidos. Moi, alhamdoulilah, j'ai la première dose. Alhamdoulilah, wa shukru lillah. Et puis, oh my god. Et puis la deuxième dose, Inch'Allah, ce sera... Ah, ça sera là, ça sera dans 3 semaines. Dans 3 semaines, Inch'Allah. On dit la troisième dose. La troisième. On dit la deuxième dose. Oui, mais attends, je vais vous montrer le كتبان. هاي شوفها هاد النقيطة هادي. صافي. ديروا لي même pas un pansement. Et comment ça se passe? كتدخل المهم كيتشيكيو معاك لي زانفورماسيون اكسيتيرا. كيشوفوا داكشي صحيح. كيسولوك واش عندك حتى شي سامبتوم، عندك حتى شي مالادي، حتى شي اليرجي اكسيتيرا. ابخي كتدخل لواحد البلاصه كتجلس في الكراسه، كل واحد كيجلس في كرسي اي هما اللي كيدوزو كيديروا لك الفاكسان. زيدو ما كتحركش انت
C'est bon, après tu dois rester stable 15 minutes, ما تتحركش تبقى جالس في بلاصتك على ما جو بونس داكشي يسيركولي مزيان في لو كور. صافي قالوا لي ما تقدروا تمشيو صافي ils vous disent que تقدروا تمشيو تاكلوا ce que vous voulez ديروا اللي بغيتو زعما اش ندير هذا صافي سيد زعما يا با دو سوسي اي وي. المهم انا دابا غادي نجيب مون فيلو خليته عند مي زامي داك النهار باسكو كان فيها ما يبيطالي باش نجيبو ونمشي بيه للدار ان شاء الله. اي وي المهم I'm so happy. بغينا هادشي يسالي والله بغينا دوزيام تخوازيام كاتخيام دوز يسالي بغينا نخرجو نسافرو يلا الله والله. بريف انا جيت عند طه غير دير الفاكسينيسيا جود لاك طه ساهل والله ساهل نجي ندير لا بيسيكليت ميرسي طه. So guys انا ريكوبيري لا بيسيكليت دابا غادي نجبز ندوز لا بنك فين نمشي للدار. So guys انا وصلت للدار. المهم جو سوي تري سولاجي في الحقيقه حيت درت ديجا الفاكسان ان شاء الله غادينا لا دوزيام دوز. Donc je voulais vous dire que c'est facile. Je vous encourage fortement à le faire parce que كاين بزاف ديال الناس مخلوعين وما باغينش يديروه. المهم دابا تقريبا داز 2 heures باش درت الفاكسان باقا ما كنحس بوالو فرانشمون زعما ترونكيل ما كنحس لا بشاب لا بمال دو تيت لا بفاتيغ لا بوالو زعما فريمون عادي جدا. Je me sens bien en forme. جيت à vélo d'ailleurs ما بقى لي والو مازال ما كليت والو ما حسيتش لا بسخفه لا بوالو. عاد je vais me préparer un truc à manger tranquille franchement. Voilà donc je vous encourage à le faire. ما تخلوش ما تخافوش ديروا الفاكسان. je vous encourage fortement ensemble اللي درنا كامل الفاكسان première dose deuxième dose ان شاء الله غادي نتغلبوا على الكوفيد غادي يبقى كاع وغادي نقدروا نرجعوا لحياتنا اللي كانت عندنا قبل سورتير سون ماسك. فريمون ولات كتبان لي شي حاجه اللي صعيبه بزاف انا نخرجوا سون ماسك فرانشمون والله العظيم. voyager sans avoir de soucis درتي تيست درتي PCR عمرتي فورمولير ديبيستاج. المهم كما راكم عارفين كاع هادشي كيطرا. بغينا نرجعوا نقراو في لي زونيفرسيتي في لي زيكول بغينا نخرجوا بلا ما نخافوا هادشي كامل ما كرهناهش والله. دونك الا كاملين تعاوننا ومشينا تفاكسينينا درنا الفاكسان ان شاء الله كلشي غيرجع كما كان اسبيرون يا ربي باذن الله. اي فوالا دونك ما تخافوا ما والو زعما هاي باغ اكسبيريونس توت فاصون الا بانت لي شي حاجه من هنايا زعما ديسي 24 راه جو تشانتري او كورون في لا فيديو ان شاء الله. فوالا دونك جيسبر فريمون. المهم سمحوا لي بعدا حيت ما نقدرش نصور لكم فريمون داكشي كيفاش داير مي جي سي انتردي فرانشمون سي انتردي جي اسيي. je vais vous laisser تكونوا ديجا شفتوا في وسط لا فيديو زعما واخا ما باينش مزيان مي تشوفوا كيفاش داز داكشي. Et d'abord, je vais préparer un truc à manger. Probablement, je vais préparer un tacos ou un truc. Et je n'aime pas les tacos de l'Maghreb, تشهيت بزاف. Donc voilà, حيت mon père sorti هنايا. Je ferai souvenir. Donc voilà, وصلنا à la fin de la vidéo. J'espère vraiment que باش تكون la vidéo que المهم que شجعتكم باش ديروا الفاكسان اللي ما دارش الفاكسان. Et pour les gens qui ont déjà vu l'une de mes vidéos, je vous invite à vous abonner, activer la cloche de notification, encouragez-moi avec des likes, des beaux commentaires. Je vous fais de gros bisous. So guys, on se retrouve le soir. Je fais un vaccin, j'arrive pas à la bouger. Oh my god, franchement. Mais j'ai pas à m'inquiéter parce que c'est l'un des effets secondaires. سولت كاع لي زامي وكاع لي زون كو جو كوني دارو بي فايزر سورتو اللي غيدير بي فايزر
il va avoir ça comme effet secondaire. ما غاديش يقدر يحرك يدو. La première nuit ça va faire trop mal. حيت le vaccin ça fait trop mal. Mais genre la mégalose ça disparaît au cours des 2 jours mon maximum. Mais franchement c'est pénible والله. Mais quand même je vous encourage de le faire. المهم صافي هادشي جاي انا شويه لابسه فريمون. المهم راسي ماشي سخون ولكن عادي. ولكن سكي بلوتو اللي محني بزاف هو يجي جاري فريمون با لا بوجي. زعما ما كنقدرش نهزها نبدل حوايجي لا ميمكنش نو واي. وخصني نعس على جنب واحد باسكو ليميت ما نقدرش نقيسها. ولكن سي نورمال جو سو رونسيني سي تري نورمال. هاد بيفايزر كيدير بحال هكا. زعما كون كنت انا بوحدي دالي بحال هكا جالي ماكيتي مي جوغ بزاف الناس كبار صغار جوغ جو كوني دي جون كي زون زعما كي سون في لي كارونتين داروه ايزون لا ميم شوز. دونك اي واحد جو بونس يدير هاد بيفايزر غادي يحس بنفس الحاجه. المهم كيحس بيدي تقيل عليا وديبا ما كنتحسو بوالو. انا جي في الفاكسان على 10:30 اي ما بديت كنحس بيدي كتضرني حتى لديك 16 حتى 4 د العشيه وهي غدا وكتزيد ضرني فهمتو. مي جو بونس كو غدا ان شاء الله نصبح احسن. فوالا جو فولي جوست vous donner ça comme information باش اللي شي حد دار بيفايزر ما يتخلعش الا ضراتو يدو ولا ما قدرش يهزها ولا ما قدرش ينعس عليها في الليل ما يحسب ليه راه طرا ليه شي حاجه ولا لو فاكسان il n'a pas réagi معاه مزيان. سي تري نورمال وصافي. هما نبهونا في الاول ils nous ont dit que les vaccins de الكوفيد راه يقدر يكون عندهم دي زيفي سيكوندير. المهم كاين بزاف ديال لي زوط فاكسان كيضروك جوغ باش كديرهم كيبقاو منفوخين وكيضروك. انا ما تنفخش بزاف غير كيضر غير اوتور دو لوي كيضر وما كتقدرش تزيد سي تو. Bref, je voulais juste vous dire ça. Je vous fais de gros bisous.